مجاملة، لا تجاملني، دا اقول لك لا تنرفزني، لا تجاملني، صير واقعي واحكي لي الواقع. نتفق لو لا؟ ها، من صار الصوت ضعيف عجبتني. اذا احنا ما متفقين، لو كنا متفقين كان صار الصوت عالي. اكرر، رمي الاطلاقات بالجنائز والافراح منكر، لان الفقيه قال منكر، فنتفق على رفضه لو ما نتفق؟ جميل. دعم القانون ودعم الدولة، بدل أن نوقف نحكي على رجال الأمن، وبدل أن نحكي نعم على أبناء الجيش، وبدل أن نحكي على أبناء الدولة، وبدل أن نحكي على الموظفين، وبدل أن نحكي على الأطباء، وبدل أن نحكي على المعلمين، نتضامن جميعا ونوقف معاهم، مع هذه الدولة الناشئة اللي عمرها لحد الآن 18 سنة ودا تواجه تحديات وصعوبات. نوقف وياها لو ندمرها؟ ها؟ شوف، هاي رؤى مشتركة صارت، نقف معاها. يعني أنا عندي إشكال على المعلم، ما أظل أحكي على المعلم ولا أحرض عليه. من يصير أكو اجتماع مو للآباء لأولياء الأمور، أطرح المشاكل الخاصة بالمعلم الفلاني. هذا تضامن لو مو تضامن؟ تضامن. من أشوف طبيب جشع مدى يؤدي أمانته وقسم بقراط اللي أقسمه، أكو قسم يأدوه الأطباء اللي هو قسم بقراط، أنه لازم حياة الإنسان فوق المصالح. من أشوف هيج دكتور وهيج طبيب أنتقده نقد بناء ونقد موضوعي. هذا تضامن لو مو تضامن؟ تضامن. هذه رؤى مشتركة. طيب، أنا عايش بمنطقة وعندي شوارع، عامل البلدية منو؟ عامل البلدية ابني وابنك، أخويا وأخوك. إذا نقدر نعينه فنعينه، صح لو لا؟ شلون نعينه؟ كل من يقدر، مثل ما ينظف باب بيته وينظف حديقته يقدر ينظف شارعه. نقدر لو ما نقدر؟ اللي يرمي الوساخة، أنت صاعد بسيارة أنت وجماعتك، أنت البعيد اللي تسمعني أو القريب، أو بعضهم جالس بالمجلس الآن، أنتوا طالعين سفرة أنتوا أصدقائكم بالسيارة، أو أنت وعائلتك طالع سفرة بالسيارة، بدل ما تشرب بيبسي أو تشرب مشروب وتشمر البطل من الجامة، تشمر القوطية من الجامة، حط علاقة داخل السيارة نايلون، خلي بيها النفايات، أقرب استراحة توقف بيها ارمي النفايات بالأماكن المخصصة إلها، وخصير عندك هاي ثقافة شعبية. هاي رؤى مشتركة لو مو رؤى مشتركة؟ قبائلنا وعشائرنا أخطاء أكو، ما ننكر أخطاء أكو، لكن هل معنى ذلك نتبرى من عشائرنا؟ لا. هاي رؤى مشتركة لو مو رؤى مشتركة؟ أظلاني ابن مضيف، ابن عشيرة، وعندي شجرة وعندي نسب، أنا رجل شرقي عربي أهتم بنسبي، أني ابن دين، ابن عقيدة، هاي العقيدة لازم أدافع عنها باللي أقدر له. أدافع لو ما أدافع؟ أدافع. هاي رؤى شنو؟ مشتركة. وهكذا شوية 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 نتفق أنا وياك. هاي وين؟ وعيسى بدينه وموسى بدينه وين؟ فرق من السماء للأرض يا ابني.